بسم الله الرحمن الرحيم فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين رب اشرح لي
صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما.
بسم الله الرحمن الرحيم فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما